بحياتكم سمعتوا شعر لرمضان؟ اسمعوا. رمضان رمضان يا رمضان ها أنت جئت. رمضان يا رمضان، شو رمضان؟ انت عندك مشكلة بمخارج الحروف، ولا بالعتيلك شو طابة، ولا مسكرة مناخيرك بقطنة، ولا شو؟ رمضان يا رمضان ها أنت جئت، ولكن سوف تروح بسرعة. على هالشعر أكيد بدي يروح بسرعة، ونحن حنروح بسرعة. أنا يا الله عليك، لماذا؟ لماذا ذهبت بسرعة؟ لماذا ذهبت بسرعة؟ شو هذا فيلم رعب؟ لماذا ذهبت بسرعة؟ شو هالتعابير هاي؟ ولماذا تريد الذهاب بسرعة؟ الله وكيلكم Google Map، اذهب إلى اليمين ثم اذهب إلى اليسار وسوف تلقى منحدر أمامك. لا تذهب، الله يخليك لا تذهب. لحظة حأحكي لك معه. رمضان الله يرضى عليك، فيك تأخرها السنة شي شهرين 3 أشهر؟ معلش كرامتي، بس لأنه في وحدة طالبة منا إنه يتأخر رمضان. معلش كرامتي. مشكور مشكور حبيبي، خلص حكيت لك معه حيأخر رمضان. لا أستطيع، لا أستطيع جمع كلماتي. لا أستطيع جمع كلماتي؟ لإمتى جمعتي شي كلمة مثل الناس؟ إمتى عرفتي تحكي جملة مفيدة؟ أنت الذي تجمع العائلة في المائدة. أنت الذي تجمع العائلة في المعدة؟ أنتوا بتفطروا بالمعدة؟ بتتجمعوا كلكم بالمعدة وبتفطروا فيها؟ يعني أي معدة منهم، المصران الأعور ولا المصران الغليظ؟ يا رمضان أنت الذي تفعل جميع المسلسلات الرمضانية، لأن بدون رمضان لا يوجد مسلسلات. السمبوسك الرمضانية. هلا أنت بدك تأخر الرمضان علشان المسلسلات والسمبوسة؟ يا ريتني ما حكيت معه. أنا إذا هيك بده يتأخر الرمضان يوم ولا يومين ما فيني أتحملك، بدي أتحملك بعد شهرين لحتى تحكينا أشعار وتنزلينا مثل هالكلمات، ولا أقدر أن أجمع كلماتي على أساس أنت شاعرة كبيرة وعم بتغمزي كأنه في شيء بينك وبينه. ما عم بفهم يعني شو هادي، يعني سر بينك وبينه؟ يعني أنت بينك وبينه عم تعملي هيك، عم تغمزي له؟ ما عم بفهم يعني أنا.